مرحبا واهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من دورة علم الفلك. اليوم رح نحكي عن اشي كثير حلو ومميز. باستثناء الشمس فإن القمر هو أبرز جسم في السماء، فبسطوعه ولونه الفضي والخصائص المحيرة على سطحه كان هدفا للخيال والشعر والعلم. بل وحتى الصواريخ بين الحين والآخر. إذا ألقينا عليه نظرة ولو خاطفة سنلاحظ أنه يتغير يوميا، فأحيانا يظهر نهارا وأحيانا ليلا، وشكله يتغير دائما. فما سبب هذا السلوك؟ القمر كرة عملاقة قطرها 3500 كيلومتر معلقة في الفضاء، سطحه معتم جدا ويماثل انعكاسه لوح الطبشور أو الإسفلت، لكنه يبدو مضيئا لأنه في مجال ضوء الشمس، فالشمس تنيره ويعكس لنا هذا الضوء على الأرض. ولأنه كروي ويدور حول الأرض فإن الطريقة التي نراه فيها مضاءً بالشمس تتغير مع الوقت، وهذا ما يسبب أطواره. الأمر المهم الذي يجب تذكره هو بما أن القمر كروي وفي الفضاء فإن نصفه دائماً مضاء بفعل الشمس، وهذا ينطبق على الأرض أيضاً وعلى كل جسم كروي في الفضاء، فنصف يواجه الشمس ونصف يواجه الجهة الأخرى. الجانب الذي يواجه الشمس يسمى نهاراً أو الجانب المضيء، والجانب الآخر يسمى ليلاً أو الجانب المظلم. أطوار القمر تشير للشكل الذي نرى القمر فيه وكم نرى منه مضاءً من الأرض، والدليل على كل هذا هو الخط الفاصل بين جانب النهار المضاء وجانب الليل غير المضاء، ونسمي هذا الخط الفاصل الشمسي. إذا كنا بنواجه القمر وكانت الشمس خلفنا راح نشوف نصف القمر المضاء بالكامل بضوء الشمس ويسمى بدراً، وإذا شفناه من الجانب راح نشوف نصف جانبه المضاء ونصف جانبه المظلم، ونقول أن القمر نصف كامل. وإذا كانت الشمس في الجهة الأخرى من القمر سنرى النصف غير المضاء وسيبدو مظلما. تذكروا أننا لم نغير سوى الجهة التي ننظر منها، إذن في جميع الأوقات يكون القمر نصف مضاء ونصف مظلم. طول القمر الذي نراه يعتمد على الجهة التي يقع منها ضوء الشمس عليه والزاوية التي نرى بها ذلك من الأرض. القمر يدور حول الأرض مرة في الشهر تقريبا، ومن هنا أتت كلمة شهر، فشهر وقمر متجانستان في اللغة الإنجليزية، أي أنهما كلمتان مشتقتان من أصل واحد. وفي معظم اللغات بما في ذلك الإنجليزية فإن هاتان الكلمتان متشابهتان جدا. المدة التي نسميها شهرا مشتقة من المدة التي يستغرقها القمر للمرور في كل أطواره، وهي 29 يوم ونصف. إذا لوصف الأطوار فلنبدأ من البداية. المحاق: يحدث المحاق عند اصطفافة الشمس والقمر والأرض على خط واحد، ويكون مدار القمر مائلا قليلا نحو الأرض، لذا يحدث المحاق أحيانا عندما يكون القمر فوق الشمس أو تحتها، لكن في مرحلة ما في مدارها في وقت ما من الشهر يبدو قريبا جدا من الشمس. كيف يبدو ذلك من الأرض؟ يقع القمر بين الأرض والشمس، لذلك من مكاننا نرى فقط النصف المظلم أي النصف غير المضاء من القمر. أما الجانب الآخر الأبعد فهو مضاء لكننا لا نستطيع رؤيته. من المنطقي إذن اعتبار هذا بداية أطوار القمر ويسمى المحاق، لأن القمر قريب من الشمس فهو يتحرك عبر السماء مع الشمس ويظهر نهارا، ويمكن رؤية ذلك مع الجزء المضاء من الأرض أي خلال النهار. وهناك سوء فهم شائع، أي أن القمر يظهر فقط في الليل، لكنه يظهر في النهار بعد ظهوره ليلا. أثناء المحاق يبقى القمر قرب الشمس، أي أنه يطلع مع شروقها ويغرب مع مغيبها، مما يجعل من الصعب رؤيته، فهو بالقرب من أسطع جسم في السماء، وجزءا صغيرا فقط منه مضاء من منظورنا، لكن ليس لفترة طويلة، فلأن القمر يدور حول الأرض يكون بعد بضعة أيام قد تحرك قليلا نحو الشرق. والآن نراه من زاوية طفيفة ويمكننا رؤية القليل من جانب القمر المضيء المواجه للشمس. الفاصل الشمسي خط الليل والنهار يبدو منحنيا حول القمر، لذا فما نراه هو هلالا رفيعا مضاء، ويطلع بعد ساعة أو ساعتين من شروق الشمس، وهذا يعني أنه يبقى طالعا طوال اليوم ويغرب بعد مغيبها، وهذا هو أفضل وقت لرؤية الهلال عندما تغيب الشمس ويبدأ الظلام. سيكون منخفضا عند الأفق الغربي وسيغرب بعد الشمس بقليل،
لكن بعد بضعة أيام سيتحرك القمر أكثر في مداره حول الأرض. وهو أبعد عن الشمس في السماء نرى جزءا كبيرا من الجانب المضيء، ويكون الهلال أعرض، ولأنه يزداد سمكه نسميه الهلال المتزايد، وهذا يعني أنه ينمو أو يكبر. وبما أنه يبتعد عن الشمس فهذا يسهل رؤيته حتى في النهار. بعد غروب الشمس بعد حوالي 7 أيام من المحاق 1 week later نصل لأول حدث رئيسي. قطع القمر الآن ربع مداره ويبعد عن الشمس 90 درجة، مما يعني أننا ننظر مباشرة إلى الفاصل الشمسي، خط النهار والليل في القمر، حيث يمر تماما في منتصف جانب القمر المرئي، وهكذا يكون القمر نصف مضاء، وجانب القمر المواجه للشمس مرئي والجانب الآخر مظلم. ويسمى هذا الطور بالتربيع الأول، لأن القمر قد يكون بلغ ربع دورته وربع مسافة مداره حول الأرض، لكن الوقت يمضي ويستمر القمر في رقصته الجذابة مع الأرض ويدور حول مدارها. الآن وقد أصبح أكبر من نصف بدر، نسميه أحدب أي متورم أو محدب، وبما أنه يزداد اتساعا يسمى هذا الطور بالأحدب المتزايد. يظهر في السماء المتأخر ويبقى معظم الليل، الخطوة التي تأتي بعد أسبوعين من المحاق بعد قطعه نصف المسافة في المدار. 2 weeks later إنه الآن مقابل للشمس في السماء ويبعد 180 درجة عنها. الأرض بين القمر والشمس، إذا نحن ننظر إلى نصف القمر المضاء بالكامل، هذا هو البدر، ولأنه مقابل للشمس فإنه يغرب مع شروقها ويشرق مع غروبها، ويبقى طول الليل مرسلا ضياءه على الأرض. لكن بعد بضعة أيام يتغير الوضع مجددا، حين يكون بدرا فإنه يبتعد درجة عن الشمس، ومع استمرار حركته الدائرية حول الأرض فإن المسافة بينه وبين الشمس تبدأ بالتناقص حتى مع استمرار حركته في الاتجاه نفسه. وكما من قبل فإنه يستمر بالطلوع بعدها، لكن الآن يطلع بعد مغيبها ويغرب بعد شروقها. إذا استيقظت مبكرا بينما الشمس تشرق من الشرق سترى قمرا شبه بدرا يغيب غربا، وليس هذا فقط بل سيعيد كل الأطوار لكن بترتيب عكسي. بعد أيام من البدر يتقلص الجانب المضاء، إنه طور الأحدب المتناقص، وبعد 3 أسابيع من المحاق وأسبوع من البدر يصبح القمر نصف مضاء مجددا، والفاصل الشمسي يقسم سطحه إلى نصفين متساويين. هذا هو الترتيب الثالث، لأن القمر قطع 3/4 دورته، لكن الجانب الذي كان مضاءً مظلما الآن، والعكس صحيح، ويبعد 270 درجة عن الشمس ويطلع في منتصف الليل ويغيب ظهرا. بعد بضعة أيام يصبح القمر هلالا مرة أخرى، نسميه الآن الهلال المتناقص، يظهر قبل 2 ساعات من الشروق ويغيب قبل 2 ساعات من الغروب، ثم نعود أخيرا من حيث بدأنا. بعد شهر من المحاق يكون القمر قد قطع 360 درجة في السماء وعاد من جديد قرب الشمس، إنها المحاق، وتبدأ الدورة من جديد كما يحدث منذ الأزل. يحدث أمر مثير للاهتمام، إذا غيرنا منظورنا من الأرض إلى القمر فإن أطوار القمر التي نراها من الأرض تعتمد على زاوية القمر والشمس في السماء، لكن عن القمر تكون الزاوية معكوسة بمقدار 180 درجة. في المحاق عندما يكون القمر بين الأرض والشمس تكون الأرض مقابلة للشمس كما يرى من القمر، إنها أرض كاملة وكل الأطوار الأخرى معكوسة أيضا. فعندما نرى البدر سيرى المقيم على القمر الأرض وكأنها محاق. هل نظرت يوما إلى الهلال النحيف ورأيت بقية جانبه المظلم؟ هذا لأنه ليس مظلم حقا، فالأرض الكاملة تعكس ضوء الشمس على القمر وتضيء النصف الذي لولا ذلك لكان مظلما. الأرض أكبر حجما وتعكس ضوءا أكثر من القمر، لذلك فإن سطوعها يفوق البدر ب50 مرة، ويسمى هذا سطوع الأرض. القمر من أجمل الأجسام السماوية التي نراقبها، يتغير يوميا مع أنه يبقى على حاله، لأننا تقريبا نرى نصفه نفسه، نفس الوجه دائما. إنه كبير ومضيء، ومميزات سطحه يمكن رؤيتها بالعين المجردة، لكن بشكل أفضل باستخدام التلسكوبات والمناظير. تتغير الأطوار حتميا يوما بعد يوم، فإن زاوية ضوء الشمس التي تضرب السطح تتغير جالبة أشياء جديدة لنراها. خذوا هذه المعلومة الطريفة، كل الصور التي رأيتموها عن القمر كانت مأخوذة من شمال الخط الاستوائي، لكن هذه الصور ستبين القمر كيف يبدو من الجنوب، كما في أستراليا وتشيلي وجنوب أفريقيا، إنه يظهر وكأنه مقلوب. تعلمنا اليوم لما للقمر أطوار، إنه كرة تدور حول الأرض، لذا تتغير الزاوية التي نرى منها جانبه المضاء، وهذا يؤثر على وقت طلوعه ومبيته وعلى ما نراه على سطحه. هاي كانت نهاية حلقتنا لليوم، بتمنى انكم استمتعتوا. هلا ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس مشان يوصلكم كل إشي جديد. استنوني بالحلقات اللي جاية، إلى اللقاء.